كل العالم عم تتسلى بالسهرات مع داي، شي بيتصور، شي انه هاي اذا ما شفت، عرفتي؟ باقي السهرة ببقى قاعدة انه عم فكر seriously روح على البيت نام. انه وقت تكوني دافعه $100 بدك تعملي حالك عم تتسلي، بتبلشي. شو فيك تقولي عن هيدي الكاسه؟ انه شو بالصورة يعني قصدي؟ My drink. I bought this. Drinks on the house، انه انت بيعرفوك بال house، عرفتي كيف؟ Cheers for a Friday night, so wild. okay، الكاس اول step تتسلى، ثاني step بلشوا الاغاني. please ما تقولي عن الاغاني تعتير، لو انه دي جي بيقلب من انه I will survive لتعلى وتتعمر يا دار، هيدا style not. انه بصير بغني بتمتم قصص انه ليبين للباقيين انه انا كثير فايتة سفاحة بالجو. ايه. لو انت سمعتيها مرتين قولي no way، شو حالها غنية هيك، يمكن شي ثاني مرة بسمعها بحس كلها. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. بعدين انا انه لازم تصيري انه تتصوري، انت متكله على ضوء المحل. ايه. ما لازم تتكلي، لازم يكون معك فريق اضاءه، في شيء اسمه فلاش بال iPhone. ايه. هيدا انت بتستعمليه وقت تنقطع الكهرباء. مزبوط. ايه لا، هو مش معمول لهيك، ما تغلطي فيه. اذا مش كثير ظابطة معك حتى شابو نوت، حتى الشابو. بالليل بكون بالليل يعني ببينوا عيوني ولا؟ لا لا، مش ضروري يبينوا عيونك، مشط الكحله مش ظابطة، بتلقطي تليفونك هيك بهالشكل حبه بتصيري تبرمي، لو في 300 واحد عم يطلع فيك برمي معي، اوعى تقسميني، برمي معي، برمي معي، برمي معي. How deep is your love? How deep is your love? واهم شيء انه وقتها يجي العربي ايه ما تحبسي حالك، بعرف انه عندك اياها بقلبك. ايه. يلا special. لا هيك special بحبها اكثر، بس ما يا.